المرأة اللي ماتت وهي شابة وما تجاوز عمرها 25 سنة، ومع هذا أصبحت سيدة نساء أهل الجنة. كيف قدرت تحصل على هذه المكانة العظيمة؟ تعالوا نرجع في القصة من البداية. لما تزوج الرسول عليه الصلاة والسلام خديجة بنت خويلد رضي الله عنها، أنجبت له القاسم وعبد الله وفاطمة وزينب ورقية وأم كلثوم. لكن قصتنا اليوم بتكون عن فاطمة الزهراء، أصغر بنات الرسول عليه الصلاة والسلام، المرأة التي فعلت أمور يعجز عن فعلها كثير من الرجال والنساء. ولدت فاطمة حسب أصح الروايات في السنة الخامسة قبل بعثة الرسول عليه الصلاة والسلام. كان عليه الصلاة والسلام يقول لفاطمة: يؤذيني ما يؤذيك. فاطمة هي الوحيدة اللي بقيت ذريتها ونسلها من بين جميع أولاد الرسول عليه الصلاة والسلام، فكل أولاده انقطع ذريتهم أو ماتوا إلا فاطمة، بقي نسلها من الحسن والحسين إلى يومنا هذا. قالت أم المؤمنين عائشة: ما رأيت أحدا كان أشبه سمتا وهديا ودلا برسول الله صلى الله عليه وسلم من فاطمة. كانت إذا دخلت عليه قام إليها فأخذ بيدها وقبلها وأجلسها مجلسه، وكان إذا دخل عليها قامت فأخذت بيده فقبلته وأجلسته في مجلسها. تزوج علي بن أبي طالب رضي الله عنه فاطمة، وأنجبت له الحسن والحسين وزينب وأم كلثوم، وكانت حالتهم المادية بسيطة وفقر طوال حياتهم، وهذا كان حال أغلب الصحابة في بداية الدعوة. ومع ذلك كانت فاطمة وعلي صابرين وشاكرين. وفي يوم من الأيام أتى مال للرسول عليه الصلاة والسلام، طبعا هذا المال فيه أمور كثيرة مو بس نقود، فانتشر الخبر بين الناس، فسمعت فاطمة وعلي بالخبر، فقرروا يروحوا يطلبوا خادم يعينهم في عمل البيت، وخصوصا في أعمال الطحن والرحى. فيد فاطمة كانت تتقطع من الرحى. طبعا الرحى هي حجرين كبيرين مصفوفين فوق بعض، في وسطهم محور يدوي يدور حوله الحجر الأعلى عشان يطحن الحبوب، وهذه العملية متعبة وتأخذ وقت طويل. طبعا لو جينا نقارن الأعمال الشاقة اللي كانت تسويها فاطمة في بيتها بأعمال اليوم، فكان نقارن شخص يحفر في جبل وشخص يحفر في رمل. زمان كانت الحياة صعبة جدا. المهم وصلوا للرسول صلى الله عليه وسلم، فطلبت فاطمة منه خادم، فقال عليه الصلاة والسلام: ألا أدلك على ما هو خير لك من خادم؟ تسبحين 33 وتحمدين 33 وتكبرين 34 حين تأخذين مضجعك، يعني قبل لا تنامي. فنفذت فاطمة قوله ولم تطلب بعد ذلك أي خادم أو خادمة. حتى أن علي بن أبي طالب قال: والله ما تركت هذا الدعاء ولا ليلة واحدة، حتى في ليلة الصفين لم أترك هذا الدعاء. طبعا ليلة الصفين كانت ليلة كلها أحداث قوية ومشتتة، ومع ذلك لم يترك الدعاء. بيجي يوم ونتكلم عن هذه الليلة. شوفوا كيف فاطمة مباشرة نفذت أمره وما عاندت، وكيف كانت صابرة على الفقر ومحافظة على زوجها وأولادها، وفوق هذا كله تقوم بأعمال شاقة في البيت كثير من الرجال ما يقدر يسوي نصها. طيب خلوني أذكر حادثة قد يستغرب منها البعض في مسألة الزواج، لكن كثير من الزوجات يحبوا هذه القصة وحافظينها كمان. بتعرفوا الآن ليش؟ بعد ما تزوج علي فاطمة ومرت فترة من زواجهم، أراد علي الزوجة الثانية، وما زالت فاطمة على ذمته وما زالت حية، فأراد علي أن يتزوج بنت أبي جهل، طبعا بعد موت أبي جهل بفترة. فراحت فاطمة تشتكي للرسول عليه الصلاة والسلام، وقالت: إن الناس يقولون إنك لا تغضب لبناتك. وقال: وما ذاك؟ يعني عن أي أمر تقصد يا فاطمة؟ قالت: علي يريد أن يتزوج بنت أبي جهل. فصعد عليه الصلاة والسلام المنبر وقال: ألا إن فاطمة بضعة مني يريبني ما رابها ويؤذيني ما يؤذيها، إلا أن يشاء ابن أبي طالب، يقصد علي، أن يطلق فاطمة ويتزوج بنت أبي جهل. لا تجتمع بنت رسول الله مع بنت عدو الله عند رجل واحد. فما تزوج علي بعدها أبدا إلا بعد وفاة فاطمة. هنا نعرف مكانة فاطمة العظيمة، مع أنه علي ما فعل أمر محرم. عموما هذه النقطة ومسألة الزواج بتكلم عنها في مقطع من العيار الثقيل في القناة الرئيسية بإذن الله. وفي يوم كانت فاطمة وعلي والحسن والحسين رضي الله عنهم في بيت رسول الله عليه الصلاة والسلام، فغطاهم بكساء، يعني غطاء قماش: اللهم هؤلاء أهل بيتي وخاصتي أذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وكانت أم المؤمنين جالسة، فقالت: وأنا، تقصد يعني هل أنا معهم؟ قال لها: إنك على خير. إن أثبت عليه الصلاة والسلام أنه فاطمة وعلي والحسن والحسين هم من أهل البيت، مو فقط زوجات وأمهات المؤمنين. لأن البعض إذا قرأ قول الله: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا، يعتقد إنها فقط لزوجات الرسول عليه الصلاة والسلام، وهذا خطأ. مع إنه الآية موجهة بشكل مباشر لزوجات الرسول، إلا إنها أيضا تشمل أولاده وبناته وأحفاده وآل بيته الطاهرين. عشان تعرفوا قد إيش عليه الصلاة والسلام كان يحب فاطمة، في يوم جاء وفد من أكابر وزعماء نصارى نجران، وهي منطقة في جنوب الجزيرة العربية.
جاءوا وسألوا أسئلة كثيرة، ليش الإسلام يدعو لإله واحد والمفروض المسيح هو ابن الله، والكثير من الأسئلة. وكان عليه الصلاة والسلام يرد على كل أسئلتهم بكل منطقية، وفي النهاية قال لهم تعالوا، دعاهم للمباهلة بأحب الناس لهم وأحب الناس له. والمباهلة هي الدعاء واللعن وطلب إنزال العذاب على الكاذبين حتى على أنفسهم إن كانوا كاذبين. فتواعدوا في يوم وجاءوا نصارى نجران للمكان، وجاء عليه الصلاة والسلام ومعه فاطمة وعلي والحسن والحسين، وقال لهم لنبدأ الملاعنة والمباهلة. فخاف نصارى نجران لما شافوا الوضع جد حقيقي وإنه جاب أقرب الناس له، فقالوا لبعض بنترك المباهلة والملاعنة معه، فلو كان نبي فعلا فراح ينزل علينا العذاب. فقالوا آمنا بك فأرسل لنا رجل أمين يعلمنا الإسلام. الفكرة في هذه القصة إنه فاطمة لو ما كانت عزيزة ومفضلة للرسول عليه الصلاة والسلام ما كان أتى بها للمباهلة، فهو أتى بأعز الناس عنده. على الرغم أنه فاطمة توفت وهي شابة وكانت حياتها قصيرة، فهي توفت بعد الرسول عليه الصلاة والسلام ب6 أشهر، وفي أرجح الروايات وأصحها كان عمرها وقت وفاتها 25 سنة. ومع هذه الحياة القصيرة إلا أنها أفضل بنات النبي عليه الصلاة والسلام، وروت عنه الحديث، وكانت تقية وزاهدة عابدة، ومن صفاتها إنها شديدة الحياء، وهي الوحيدة من أولاد وبنات النبي عليه الصلاة والسلام من حزنت عليه. فكل ذرية الرسول عليه الصلاة والسلام ماتوا في حياته فحزن عليهم إلا هي، فقد مات النبي قبلها فحزنت عليه وتألمت لفراقه. وهذا كان واضح لوصيته عليه الصلاة والسلام لفاطمة في الحديث الذي روته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها، وراح أذكره بالمعنى وليس بالنص. أتت فاطمة للنبي صلى الله عليه وسلم وهو في آخر أيامه، فقال لها اقتربي يا فاطمة، وقال لها إن جبريل كان يعارضني القرآن مرة كل عام. المقصود بيعارضه القرآن أي كان يدرسه جميع ما نزل من القرآن ويراجع معه، وفي هذا العام عارضني مرتين ولا أراه إلا اقتراب أجلي. فعرفت إنه بيموت في مرضه الأخير، فبكيت فاطمة وحزنت كثيرا. فلما شاف الحزن عليها قال لها اقتربي، وقال لها أمر خلاها تضحك بشكل مباشر بعد بكاء، وهذا شيء نادر ما يحصل، شخص يبكي فجأة وفجأة يضحك ويفرح فرح شديد. أكيد الخبر كان مفرح جدا. قال لها يا فاطمة أنت أول أهلي لحاقا بي، وفعلا ماتت بعد 6 شهور. وفي رواية أخرى أيضا من أم المؤمنين عائشة إنه قال لها أما ترضين أن تكوني سيدة نساء أهل الجنة أو نساء المؤمنين؟ لقب عظيم وكبير جدا، ومن مين؟ من أفضل إنسان على وجه الأرض من بداية الخلق حتى يوم القيامة، الرسول عليه الصلاة والسلام، الذي أيضا قال حسبك من نساء العالمين، يعني يكفيك من النساء من وصولها لمرحلة من التقوى والزهد والصلاح. وذكر منهم 4 نساء: مريم بنت عمران، وخديجة بنت خويلد، وفاطمة بنت محمد، وآسيا امرأة فرعون. كان عليه الصلاة والسلام إذا دخلت عليه فاطمة قام لها وقبل بين عينيها وأجلسها مكانه، وهذا بالضبط اللي كانت تسويه فاطمة له. كانت علاقتهم كأب وابنة شيء لا يمكن أن يوصفه، قمة المحبة وقمة الاحترام وقمة الحنان والعطف. تقول عائشة كانت فاطمة أشبه الخلق برسول الله حتى في مشيتها، إذا مشت لم تخطئ مشية رسول الله. ومن كثر حبه عليه الصلاة والسلام لفاطمة كان يضرب بها الأمثلة لعظم مكانتها عنده. في يوم سرقت امرأة من بني مخزوم، وكانت قريش تهمهم هذه المرأة، فقالوا نحتاج أحد يكلم الرسول يشفع لها ويتركها وما يقطع يدها. فقالوا مين يتجرأ على هذا الشيء إلا أسامة بن زيد، فهو محبوب عنده. فجاء أسامة وكلمه، فقال عليه الصلاة والسلام أتشفع في حد من حدود الله؟ وحتى قال وأيم الله لو أن فاطمة بنت محمد سرقت لقطعت يدها. وكأنه يقول شايفين فاطمة الشريفة التقية الزاهدة العابدة لو سرقت لقطعت يدها. ولما مات عليه الصلاة والسلام وانتشر خبر وفاته حزن المسلمين حزن شديد، حتى أن عمر بن الخطاب من قوة حزنه عليه وقف وقال من قال أن رسول الله صلى الله عليه وسلم مات لأضربه بالسيف. لكن في النهاية قال أبو بكر لقد مات عليه الصلاة والسلام، ألا من كان يعبد محمدا صلى الله عليه وسلم فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. وقال إنك ميت وإنهم ميتون. وأيضا قال وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. فبعد ما صلوا عليه ودفنوه في مكان موته وغطوه بالتراب، قالت فاطمة بحزن شديد لأنس بن مالك أدفنتم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال نعم. قال أطابت أنفسكم أن تحثوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم التراب. فسكت أنس بن مالك تأدبا لها ورفقا بحالها، وعارف مقدار الحزن اللي هي فيه، وفهم إنها ما تعترض على أمر الله في الدفن، لكن حبها العظيم لهذا الرجل. فلا تلوموها، فهذا ما هو أي رجل، هذا أبوها ورسول الله وأفضل البشر على الإطلاق. وبعد ما سكت أنس بكت فاطمة، فما قدر أنس يتمالك نفسه فبكي. فرجعت فاطمة للبيت ثم أصابها المرض حتى ماتت. لكن قبل هذا الشيء في شيء مهم ودي أتكلم فيه عن شدة حياة فاطمة وخوفها من الله. وهو في أثناء مرض فاطمة كانت أسماء بنت عميس زوجة أبو بكر في بيت فاطمة تهتم بها في وقت مرضها، فكانت فاطمة بالها مشغول
وتشتكي لأسماء عن انه اذا ماتت وحملها الرجال على الاكتاف وصلوا عليها كيف بمجرد عباية بتغطيها وقت الموت، فهذا ممكن تظهر تفاصيل جسمها. شوفوا كيف حياءها حتى وقت الموت مع انها مغطية جسمها بالكامل، الا انه هذا الامر سبب لها قلق كبير، وكانها تقول لأسماء لازم حل هذا الموضوع. بنات اليومين هذه الا ما رحم الله تشتري عباية وتحطها على الكتف وتمشي، انا ما ادري ليش اشترتها. فقالت أسماء بنت عميس انا شفت شيء عجبني لما هاجرت للحبشة. فرحت فاطمة وقالت ايش شفتي؟ فقالت كانت المرأة اذا ماتت وبيحملوها للقبر فيحطوها في نعش عبارة عن شيء يشبه الصندوق، فما حد يقدر يشوف تفاصيل جسمها. قالت فاطمة اوصفي لي، فوصفت أسماء شكل النعش. فقالت فاطمة اذا مت اصنعي لي مثل هذا النعش. وبالفعل لما توفت فاطمة الزهراء غسلتها أسماء بنت عميس وعلي بن ابي طالب وصنعوا لها نعش مثل الصندوق يخفي تفاصيل جسمها، ودفنوها في البقيع في المدينة المنورة. لذلك هي أول امرأة في الإسلام يصنع لها نعش بهذه الطريقة، وهذا الآن نراه في من ماتت من نساء المسلمين. فسبحان الله حتى بعد موتها بيتذكرها الناس كلما ماتت مسلمة وحملوها على الأكتاف. فاطمة كرمها الله بأمور كثيرة حتى في نسبها، فهي بنت أفضل وأشرف الخلق الرسول عليه الصلاة والسلام وخاتم النبيين والشافع لنا بإذن الله يوم القيامة. وأمها خديجة بنت خويلد المرأة الصالحة، أول من أسلم من النساء والرجال، وصاحبة أول مال نفع الله به الإسلام. وزوجها علي بن أبي طالب رابع الخلفاء الراشدين، الرجل العابد الشجاع القوي، اللي قال عليه الصلاة والسلام فيه غدا لا أعطينا الراية لرجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله، وأعطى الراية علي بن أبي طالب. وأولادها الحسن والحسين اللي قال فيهم الرسول عليه الصلاة والسلام الحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة. وبنتها زينب زوجة عبد الله بن جعفر بن أبي طالب، وبنتها أم كلثوم هي زوجة عمر بن الخطاب. وكل شخصية منهم لها مواقف عظيمة وخدمات جليلة للإسلام. لذلك هذه المرأة الطاهرة ذات التأثير جميل على كل من حولها وفي ذريتها، وذات فضل بعد الله على كل المسلمين. كذا وصلنا للنهاية في قصتنا مع الطاهرة فاطمة الزهراء بنت محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. وبإذن الله نلتقي في مقطع قريب سواء على هذه القناة أو القناة الرئيسية. فشكرا لكل من دعمنا بالانتساب والبايبال، ولكل شخص نشر هذا المحتوى الهادف، وأذكركم بالإعجاب والاشتراك في القناة، فهذا يساعدنا كثير. وسلام.